اشونكم طلاب؟ انت اللي جاي تسمعني وتارك انشاءات الوحدة الخامسة وتقول ما يجني انشاء من نفس الوحدة، انا وياك، بس اذا صارت واجني شو تسوي؟ تترك 20 درجه لو تاجل بسبب الانشاء وغبائك؟ نعوف هذا الحكي كله وعندنا وقت هواي خير من الله، لذلك نقطع الشك باليقين ونحفظ واحد منهن. اذا اجلنا اثنين سويه انت حافظ واحد منهن وكان الله يحب المحسنين، واذا اصلا هو هذا الانشاء اجاك هيك فاحمد ربك وشكره، لان هذا الانشاء بطعم باب الشرجي، اسهل انشاء عندك بالانجليزي. اول خطوة بالانشاء هذا ركز، قلت لك انشاء ما قلت لك ايميل. يعني شنو؟ يعني نكتب العنوان وسط الصفحة فقط بدون dear و best wishes. زين شلون اعرف هذا الانشاء يجي على نصائح السواح بالعراق؟ انا هسه راح انطيك كلمات اثنين مفتاحيه هن تعتمد عليهن من خلال كلمتين فقط. شوفون هذا بال highlighter الاحمر، tourist السائح، tourists السواح، يعني خلينا لها s صارت سواح. In Iraq في العراق، بس تشوف tourist و Iraq معناها سائح بالعراق. بس ركز، مو تشوف كلمة advice وتكتب قبل هذا الانشاء، لا، انا ما انطيتك اياها كلمة مفتاحيه. ليش؟ لان هاي الكلمة لا تخليها تشبك عليك، لان عندك advice job نصائح عمل، هذا الوحدة الثانية، انشاء الوحدة الثانية. advice tourist Iraq هذا نصائح السائح بالعراق، لذلك انا ما انطيتك اياها. ركز بهذا الموضوع، انا ما قلت لك كلمة مفتاحيه advice، قلت لك بس tourist و Iraq. جيد؟ جيد. الموضوع الثاني، زين وين القى هذا العنوان؟ صديقي تلقى هذا العنوان بورقه الاسئلة، تنزله من كلمة advice الى عراق. هسه نجي نسولف القصة ونحشش عليها بالعربي، لان انت بس تحفظها بالعربي ينتهي الانشاء، يبقى الانجليزي سهل، مكعبات وتصفطها. هسه خلي بالك وياي، ابن بغداد هسه من احكي يفهمني شقصد ويندل المناطق، اما انتم الخارج بغداد الاموت عليكم وابوس عيونكم الذبلانات من الدراسة والحار ومتحبلين صوتي بهاي البصمة، يتخيلون يردون يجون لبغداد، وكوني انا وليد مالك ابن بغداد والتحرير يعني ابن باب الشرجي، راح ادليكم واقول لكم على المكانات اللي تجون تزوروها، بس مو تسووها صدق وتجون، لان اكو مناطق غير صالحه للاستخدام، عبارة عن بارات وملاهي وشرب الى اخره. لا شقه وياكم. يلا نبدا بالقصة، وانا اعتذر لان راح اكذب عليكم بعض النقاط من هذا الانشاء. العراق واحد من افضل الاقطار السياحية في العالم، عندك سياحة دينية مثلا اللي يجي للعراق يروح الكربلاء، للكاظميه، السامراء، يروح للمصايف، يروح للاهوار الى اخره، بس هاي قبل قلت لك مو هسه، هسه انا لله وانا اليه راجعون، غير صالح للعيش. اذا السائح جاء الى بغداد، يعني انت تريد تجي لبغداد، تقدر تبات باحد الفنادق الضخمة والفاخره، واذا ما تحب الفندق انا اصير لك عين غطا وعين فراش. واكثر فنادق بغداد تطل على نهر دجله. هسه انت جيت للفندق وارتاحيت، هسه شو تسوي؟ بوجهك وين؟ باب المراد، باب الحوائج موسى بن جعفر، اول ما يزور الاضرحة المقدسة بالكاظميه. انه بتقدر تزور المتحف الوطني العراقي يعرض تاريخ العراق ومن هاي السوالف، انه وراها يتمشى على شارع ابو نؤاس، يشوي له سمكة على دجله وياها علشون نعناع، النوبة اذا كلش نسم بالاخير يطق له فودكا والعياذ بالله، يقعد وزن، النوبة يروح للزوراء ياخذ له مياويا وهناك يصوروهم على المصطبه ويطشون. يعني نصيحة من ابن بغداد قبل ما تقعد check الموضوع من فوقك ومن تحتك، يمينك يسارك، كل ماكو كاميرا يلا تباشر بحملتك الانتخابية. النوبة وراها تقدر تأجر تاكسي حتى تشوف التماثيل والنصب وهاي الأمور إلى آخره. النوبة وراها تقدر تروح للشورجة والسوق العربي تشتري ملابس، كل شيء هناك يبيعون، حتى إذا تريد تاخذ صور بساحة التحرير انت بكيفك بعد. وراها همين تقدر تزور المناطق الأثرية مثل أور، بابل، الحضار، هذن الأثريات. وأخير شيء تقدر تروح تستمتع بالمصايف بالشمال والأهوار بالجنوب. كان الله يحب المحسنين. بس يحفظ هذا بالعربي ينتهي الانشاء، تقدم تاخر، المهم انت صفط، انت تخيل روحك تريد تجي لبغداد وراح تبدي تزور مناطق، ها هي لا اكثر ولا اقل. نباشر بالنقطة الاولى، نصائح السائح بالعراق الا باب الشرجي، ما ادري على من جبناها، المهم حارة. النقطة الأولى، احنا قلنا العراق واحد من أفضل الأقطار السياحية بالعالم، بس قلنا قبل مو هسه، هسه نصفطها بالإنجليزي. العراق Iraq is one of، عراق من ما يعرفها الدنيا كلها تعرف العراق، is هو من ما يعرفها الدنيا كلها تعرفها، one واحد من ما يعرف one واحد الدنيا كلها تعرفها، of من، the best أفضل أو الأفضل، صار العراق واحد من أفضل the best من ما يعرفها الدنيا كلها تعرفها. tourist السياحية من ما يعرفها، تقول لي اني يا ول بقى من ورقة الاسئلة يا ول لا تخليني نحكي، على شلون كتبتها بالعنوان غير موجودة بورقه الاسئلة، بوقها. tourist السياحة، countries الاقطار من ما يعرف countries الدنيا كلها تعرفها، in في، the world العالم، the world العالم، ركز بيها املائيا، world ال L ما تلفظ، the world العالم. نصائح السائح بالعراق الا باب الشرجي، ما ادري على من جبناها، المهم حارة. النقطة الثانية، احنا ايش قلنا؟ اذا السائح اجى لبغداد انت راح تجي لبغداد، اول ما تبقى باحد الفنادق الضخمة. تعال خلينا نصفطها بالانجليزي، كل شيء ما بيها راح تطلع بهاي النقطة عندنا كلمة واحدة، if اذا، من ما يعرفها الدنيا كلها تعرفها، tourist السائح. منو ما يعرفها؟ بوكها من ورقة الأسئلة. Come جاء، منو ما يعرف come جاء؟ الدنيا كلها تعرفها. To بغداد هي to بغداد، يعني إذا السائح اجى لبغداد. He can، he هو، can يستطيع، من ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرفها. Stay يبقى، من ما يعرف stay يبقى؟ الدنيا كلها تعرفها. In في، one واحد او احد، of من، luxurious hotels، luxurious الفاخرة، hotels فنادق. هسه الفنادق ال hotels من ما يعرف لها فنادق؟ الدنيا كلها تعرفها. بقت عندنا النقطة الثالثة. احنا ايش قلنا؟ السائح اذا اجى وين راح يبقى؟ بأحد الفنادق الضخمة. هاي الفنادق الضخمة اللي ببغداد اغلبها تطل وين؟ على نهر دجلة. خلينا نصفطها بالانجليزي. Many كثير، of them منهم، many الكثير، of them منهم، overlook يطل. هاي كلمة رنانة، اكتبها ثلاث مرات ما تنساها من مدى الحياة. Overlook يطل. The Tigris دجلة، هاي اسمه بالانجليزي، دير بالك يبدأ ب capital. The Tigris دجلة، river نهر. صارت الكثير منهم يطل على نهر دجلة. راح أعيد من البداية. Many كثير، of them منهم، overlook يطل، the Tigris دجلة، river نهر. نصح ساح في العراق إلا باب الشرجي، ما ادري على من جبناها، المهم حار. وصلنا للنقطة الرابعة. احنا مو قلنا هذا السائح من يجي وين؟ بأحد الفنادق الضخمة وكثيرا منها يطلع على نهر دجلة، ارتاح بالفندق، وين يروح؟ قلنا يزور الأضرحة المقدسة. خلينا نشوف شلون راح نصفطها بالانجليزي. He can هو يستطيع، من ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرفها. Visit يزور، من ما يعرف يزور visit؟ كلها تعرفها. The holy shrines الأضرحة المقدسة. ركز، the holy، شوف شلون تنكتب، shrines الأضرحة المقدسة، in في بغداد، في بغداد. بس اكتبها ثلاث مرات، هاي الكلمة المفتاحية the holy shrines أو الكلمة الرنانة، اكتبها ثلاث مرات بعد ما تنساها من مدى الحياة. يلا راح نعيد من البداية. He can هو يستطيع، visit يزور، the holy shrines الأضرحة المقدسة، in بغداد في بغداد. نصح سائح بالعراق إلا باب الشرجي. النقطة الخامسة، احنا مو قلنا السائح من يجي لبغداد يبات بالفندق، ورا ما يبات بالفندق وين يروح؟ يزور الأضرحة المقدسة. زار الأضرحة المقدسة وكمل، وراها وين يروح؟ راح يروح للمتحف الوطني العراقي ليعرض تاريخ العراق. تعال خلينا نصفط هذا بالانجليزي. مو انشاء ضيم مال باب الشرجي. بعد ذلك، بعد شلون تنكتب؟ Then بعد ذلك، من ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرفها. He will هو سوف، visit يزور، he will visit سيزور او سوف يزور، من ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرفها. Iraqi العراقي، national الوطني، museum متحف. ركز بيهن املائيا، راح اعيد. Iraqi National Museum، Iraqi العراقي، national وطني، museum متحف. Which الذي، show يعرض وخلي لها s، the history تاريخ، the history تاريخ، of Iraq تاريخ العراق. ما بيها ولا نقطة صعبة. Museum يمكن متحف اللي هي الوحيدة اللي ما تعرفها. يلا هسه نعيدها من البداية. Then بعد ذلك، he will visit سيزور، Iraqi National Museum المتحف الوطني العراقي، which show الذي يعرض، The History of Iraq تاريخ العراق. السواح بالعراق إلا باب الشرجي. هسه وصلنا للنقطة السادسة. Later فيما بعد، he can هو يستطيع، later he can فيما بعد يستطيع، have a walk يتمشى، walk يتمشى، along على طول، ابو نؤاس، ابو نؤاس، street شارع. من ما يعرفها؟ كلش سهله. Walk يتمشى، along ابو نؤاس street على طول شارع ابو نؤاس. ولكم باب الشرجي مو انشاء، ما ادري عني من جبناها، المهم حاره. وصلنا للنقطة السابعه. احنا قلنا يزور الاضرحة المقدسه، وقلنا يروح المتحف الوطني العراقي، النوبة يتمشى على شارع ابو نؤاس، هاي كلها حكيناها. هسه وين راح يروح؟ هسه راح يروح للزوراء. تعال خلينا نصفطها بالانجليزي، كلش سهله، مو شعر بنات، لا باب الشرج هذا الانشاء. يلا وياي. Next بعد ذلك، he can هو يستطيع، go to يذهب الى. منو ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرفها، بس صفط، كل شيء ماكو. راح يأجر تاكسي على مود يشوف التماثيل والآثار إلى آخره. يلا تعال خلينا نصفطها بالإنجليزي. In addition to that إضافة إلى ذلك. In addition to that إضافة إلى ذلك. دير بالك هاي ال comma الفارزة مو تنساهن، تخلينها، يسمونها التنقيط، همين يعطيك درجة. He will هو سوف، hire يؤجر، he will hire سيؤجر، تاكسي يعني ياخذ له تاكسي. In tour في جولة، in tour في جولة، بس الصفط، كل شيء ماكو. To see ليرى، statues التماثيل. عوف اللفظ. املائيا statues، كلمة رنانه، اكتبها ثلاث مرات ما تنساها منا لمدى الحياه. statues التماثيل، شوفوا شلون تنكتب، and و monument النصب، وخلي لها s. monument، شوف شلون تنكتب، كلمة رنانه تطلع عندك، اكتبها ثلاث مرات ما تنساها منا لمدى الحياه. يلا خلينا نعيدها من البدايه. in addition to that، اضافه الى ذلك، he will hire سيؤجر a taxi in tour في جولة to see ليرى the statues التماثيل and و monument النصب. صارت النصب والتماثيل. سواح بالعراق الا باب الشرجي، ما ادري عليه من جبناها، المهم حاره. النقطة التاسعة، هسه راح يروح للشورجة والسوق العربي حتى يتسوق، هناك يبيعون ملابس وهاي السوالف. يلا خلينا نصفط بالانجليزي. furthermore علاوة على ذلك، باع شلون تنكتب، furthermore علاوة على ذلك، he will سوف go يذهب، he will go سيذهب أو سوف يذهب كيفك، to visit ليزور، من ما يعرفها؟ الدنيا كلها تعرف الشورجة، من اسمها الشورجة، يعني تكتبها الشورجة بالانجليزي. بازار معناها السوق، باع شلون تنكتب، بازار معناها سوق، and و Arabic market السوق العربي، Arabic عربي، market سوق، الدنيا كلها تعرفها، to do shopping للتسوق. يلا خلينا نعيدهن. furthermore علاوة على ذلك، he will go سيذهب to visit ليزور الشورجة بازار سوق الشورجة and و Arabic market سوق العربي to do shopping للتسوق. هو غير لوتي هذا يروح الشورجة لان ملابس رخيصة. تعال حبيبي شوفوا مريدي، التيشيرت ب1000، البنطلون ب1500، انشاء ايش؟ الا مريدي، ايه الا باب الشرجي، ما ادري على من جبناها، المهم حارة. وصلنا للنقطة ما قبل الأخيرة. هاي نقطة تقول السائح إذا مهتم بالآثار خلي يروح يزور الأماكن القديمة مثل بابل، الحضر، أور. خلينا نصفطها بالإنجليزي. if إذا، the tourist السائح، is interested مهتم، in ruins بالآثار، he can يستطيع، visit يزور، the old التاريخية أو القديمة. بدلت لك هاي الكلمة بال highlighter البرتقالي، بدلها بالأسود، بالأسود سهل. هاي ال old قديمة أو تاريخية، places أماكن، صارت the old places بالأماكن القديمة أو الأماكن التاريخية، in في، Babylon بابل، Ur أور، حترة حضر. كل شيء ما بس الصفط بالانجليزي. النقطة الأخيرة، هسه قلنا آخر شيء هذا السائح وين راح يروح؟ لو بالمصايف اللي بالشمال لو الأهوار بالجنوب. خلينا نصفطها بالانجليزي. finally أخيرا، he can يستطيع، enjoy يتمتع، the nice الجميلة، resort المصايف، in في، the north الشمال. شوف، enjoy the nice يتمتع بالمصايف الجميلة، in the north في الشمال، and و the marshes الأهوار، in the south في الجنوب. أخيرا يستطيع التمتع بالمصايف الجميلة بالشمال والأهوار بالجنوب. صفطها بالإنجليزي ما بيها شيء.